طب ما فيش مشاكل، بس عشان ما تنسيش من الورق معايا. الورق معايا، الورق معايا، انا محطاه في الملف بتاعها. كل الورقه بتجيب كل حرف بتجيبه بتدبس في الملف بتاعها. سميه خلاص بتتشال من سميه خلاص مش على كده. بس استنى استنى بس الورق ولا ايه؟ اخر واحده هتقدمي ولا ايه؟ انا هخش انا اعمل ايه؟ انا كده كده بفلس الملفات كلها لسه هتقدمها ولا لسه؟ عايز استنى لما نشوف بركتك انا ما عنديش مشكله. ده هو يا الله حضرتك اللي حصل ان هو ان انا كان ما كنتش مضيعه فانا رحت اخد مضيقه وشكلت تاني. طب انا عايز احط عشان اضمن ان انا بحطها يا استاذ مش هي يعني ايه اصلا؟ انت ضامن اصلا الورق انت كله موجود؟ انت سلمته لي بقى عمدتي، ده بقى عمدتي. انت بتاخد ملف بتسلمه لي بدبس ده بقى وادي المنشور. طب خلاص انا استنى حضرتك. استناني حضرتك الاخير. ما كانش حاجه يا سيدي الوقت. نعم. ما تقلقش يعني ما تقلقش. لا ما تقلقش. لا ما تقلقش. دكتور نادر فين الورق؟ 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 فين الورق؟